يعني ده اسمه ايه لما واحد شغال في شركة سياحية حاطط دعوة للافروسنتريك، اللي هو بيقول لهم ان تاريخكم الاسود هنا في مصر. تعالوا شوفوا اللي اصلا اللي بنوا الحضارة الفرعونية هم اصولكم السوداء، اللي هم اصلا فكر الافروسنتريك اللي بيقول لك ان دي مش حضارة مصرية، ده حضارة افريقية وحضارة سوداء. يعني ازاي بقى نسيب ناس اصلا شغالين في السياحة بتروج للموضوع دوت عشان تكسب على قفا البلد يعني. ده غير ان احنا فتحنا المجال ندخل ناس غير مصريين في الاثار والمتاحف والحاجات ديت. يعني ازاي ان احنا بنعمل كده؟ احنا كده بلدنا بتتسرق، تاريخنا بيتسرق. الافرو سنتريك مش هم الخطر، لا، الخطر من الناس اللي جوه، اللي هي بتروج لهم الافكار ديت. وبعد كده هنقعد بقى نجري بقى شوية نشوف نقول لا ده ما حصلش، ولا احنا مش عارفين نروح فين ولا فين يعني. مش عارفين ندافع عن بلدنا من ايه ولا من ايه. تاريخنا اللي هو اللي احنا اتربينا عليه وطالعين عليه طول عمرنا، جاي دلوقتي يقول لك لا ده اصله حضاره سوداء. ويجي واحد ما اعرفش شغال بثلاث تعريفه جاي يقول تعالوا شوفوا تاريخكم الاسود. ده هو اللي ايامه سودة وكلامه اسود. وهو اقول ايه؟ بس الواحد مش عايز يتكلم عشان يعني هو مش، طبعا مش عنصريه، بس احنا بنقول ان التزوير هو العنصريه، هم اللي بيتعنصروا ضد المصريين. ازاي كده؟ في لازم يبقى في حمايه للاثار وللتاريخ المصري. فين ده كله؟ فين؟